يا جميل يا جميل. وها أنا إخواني على شرفة واد أبي رقراق الجميل. هنا يلا أجي بينا، ها المدخل ها هو، أجي بينا أجي بينا أجي، تعال تعال احبس شوف. مرحبا بكم مرحبا بكم، والسباحة والرباحة وركوب الخيل. يا الله يا الله يا الله، إلى أبي رقراق الجميل. يا جميل، زيد زيد يا سيدي، زيد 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 زيد، زيد. والله يجيبها لي. شدنا التليفون، اش هاد السيد ها هو. يا الله، السباحة السباحة السباحة. خاي الله يحفظك، ها هايدك الله يجازيك بخير. حاول ما تصورش يدك. ها شد من هنا زي الله يرحم لك والدين. تبعني اجي، الله يحفظك، الله يجازيك بخير، الله يرحم الوالدين. خاص بالك شي حاجة ماشي هي هذيك، خاص بالك شي حاجة ماشي طبيعيه. راه اخوك داخل اوروبي. الله يرحم لك الوالدين. يا جميل، هذا هو ولد ابي رقراق. هو هذا. يا جميل يا جميل، هكذا. بسم الله بسم الله، هادشي اللي يصلح. بسم الله بسم الله، واحد واحد. هذا اسمه الاستشفاء العضلي من بعد ما قطعنا 160 كيلومترا على متن دراجتنا الهوائية. لكن نقطة رجع السطر عندما تكون الدراجة في أيادي الخبراء. ها ومن قلب الرباط يا كرام، إنها المدينة الإدارية، ولا زالت رحلتي طويلة إلى المدينة الاقتصادية، ما اسمها؟ الدار البيضاء الكبرى. يلا اصبح يصبح. الله يرحم الوليد، الله يجازيك بخير. عائلة حلال. ها غتجيك نهار يا الله يجازيك بخير. عالمي وعالم خور ياك. ويلي حتى هادشي راه. وكيقول لك دابا العيالات كيقول لك خصهم كيفاش المساواة. ودابا تا ربي ساوى بين الصيفية والشتويه. دابا شنو دابا، الصيفية ولا الشتاء؟ حتى وقت الشتاء. ها؟ ها دابا داير الصيف. هاد الجو ديالاش؟ ديال الصيف. ديال الصيفية. الله يرحم لك الوالدين. الله. ايوا العيالات قال بغاو يوليو رجاله، ولاو كيحكموا، وقال لك خصهم المساواة وخصهم هذا، وها هو حتى الجو ولا بحال بحال. السلام عليكم، شكرا.